ترجي Club c'est un concept في l'Espérance، كيف ما عودتكم l'Espérance كل مرة تجيب un nouveau concept. ترجي Club كيما حكينا قبيليكا elle fait partie d'un grand projet اللي هو كيفاش نجموا نعاونوا الجمعية باش نجيبوا الجماهير الترجي باش تساند وتدعم الجمعية ماليا avec حاجة intelligente. Donc on va lancer ان شاء الله في سبتمبر ترجي Wallet، donc où on peut faire des transferts même بالدينار من اي بلاصة في الجمهوريه. et on a lancé اليوم ترجي Club اللي هو باش يكون un groupe de personnes اللي باش يتقابلوا مرة في الشهر pour faire du networking ويحاولوا يعاونوا الجمعيه. الدخول للترجي Club هو بخلاص 5000 دينار في السنويه. ترجي Club c'est un socios؟ لا، pas du tout. ترجي Club هي ما هي خاطر ال socios، le concept socios هما يعملوا une association باش يعاونوا بها جمعياتهم. نحن نحترموا les socios كل في العالم، وتعرفوا انتم اليوم y a des socios كيما في برشلونة ولا في الريال اللي عندهم فوق المليون adhérents، ولكن نحن الترجي ديما سباقه وديما عندها افكار وحدها، وتو باش نلقاو ناس تنجز على منوالنا. الترجي Club هي مجموعة في وسط الترجي الرياضي التونسي، gérée par الترجي الرياضي التونسي، ماهيش جمعية تساند في جمعيه. يعني الادارة نتاع l'Espérance هي بيدها اللي تنسق في كل شيء، هي اللي بيدها تدير في الترجي Club، هي بيدها؟ اكيد، الادارة نتاع l'Espérance هي اللي تدير في ترجي Club. شكرا. شنو هي طموحاتكم؟ سمعنا برشا فلوس، اليوم تحكوا على plafond تاع 5 مليون دينار. في ترجي Club اللي قلناه اليوم، قلنا l'objectif ان شاء الله و le challenge c'est que في مده صغيرة نخلطوا ل 5 millions de dinars، معناها نبداو عندنا 1000 membership، معناها 1000 membres في ترجي Club ب 5 ملايين يجيو 5 مليون دينار. ولكن طموحاتنا اكبر ياسر ياسر في ترجي Wallet، كيف ما شفتوا اللي نحن قلنا كان فما مليون espérantiste يدفع دينار مرة في الشهر ندخلوا 12 مليار، وكان فما مليون espérantiste يدفع دينار مرة في الجمعة ندخلوا 52 مليار في العام. اليوم شو الامتيازات اللي يلقاهم المنخرط في ترجي Club؟ بالطبيعة من غير ما سمينا المستشارين لو سمحت. نص الخاصة. الامتيازات هما باش يلقاو عندهم des réductions في برشا بلايص على اللي معمول فيه في كيما عاملين نحن في ترجي موبايل، معناها في ترجي Privilège باش يلقاو عندهم des réductions في نزل، عندهم تساكرهم نتاع ستاد اللي ولات صعيب باش تلقى تسكره نتاع ستاد اليوم على خاطر العدد صغير، باش تجيهم حتى لديارهم. عندهم les voyages نتاع l'Espérance، وفما les networking، donc c'est les réunions هما mensuelles اللي باش يكونوا les jeudis de l'Espérance اللي باش يتقابلوا فيهم. عندهم امتيازات اخرين لصغيراتهم، وعندنا des ventes privées في ترجي Store، وعندهم خاصة الترجي Plus اللي عندهم عام ترجي Plus abonnement. في les voyages، سمعنا les voyages privés تاع l'Espérance. les voyages privés تاع l'Espérance، on va tirer au sort في chaque réunion تاع كل شهر، on va tirer au sort 10 membres من ترجي Club اللي باش يمشيو مع l'Espérance في التنقلات نتاعها الافريقية والتنقلات العربيه. والحمد لله يا ربي اللي الترجي تتنقل برشا للخارج، ونحن اليوم كيف نقولوا الناس راه باش نربحوكم voyage، عندهم ثقة في الجمعية نتاعهم وهما راهم لهنا باش يعاونوا الجمعية وما يستناو في حتى شيء en contrepartie. mais الترجي دار كبيرة وترجع ديما لل supporters نتاعها اللي حاجة تعطيها له، قد ما تفرحوا بالربح زاد تفرحوا بحاجات اخرين. 45 ولا في ال 50 وهذايا. donc نحن اش قلنا؟ فما ما نتصورش، ما نعرفش قداش توا، est-ce que 70 ولا 80، اما ال 70 هذوما كان كل واحد يجيب اربعة من الناس تو ناخذوا ال 500 فيسع فيسع.